نفيسة العلم قمر الحسن سيدتي بنت النبي وما أبها محياها. نفيسة العلم قمر الحسن سيدتي بنت النبي وما أبها محياها. النون فيها نفيس النور يغمرها، والفاء فيض وفتح عند ذكراها، والياء والسين شارات لوصلتها، ياسين تبقى وفيض الهادي جداها، والهاء همتها في غوص زائرها، من أمها نال فيضا من عطاياها. فاقت على البدر عند تمامه حسنا، ونور أحمد والقرآن مجلاها. في مكة ولدت وبطيبة نشأت، لكن بمصر أراد الله سكناها. حسنية الأصل بنت الأنور الباهي، وأبلج جدها أنعم بذكراها. وقد أتى حسن الأنوار بنفيسة عند النبي يزور الهادي جداها، وقال: يا جد، إني قد رضيت على نفيسة العلم، فتعطف أيا طه. فرأى النبي عيانا قد رضيناها، ومن رضانا سيرضي الله مأواها. جاءت لخلوتها الأرزاق مكرمة مثل البتول جهارا في مصلاها. تزاحم الناس شوقا عند منزلها، كأنما كعبة جلت ثناياها. فأشغلوها عن الأوراد فأصرت أن ترتحل طلبا لجوار جداها. فأجاءها جدها المختار يأمرها أن تتخذ مصرنا وطنا لمأواها. ورثت كرامتها من أحمد وكذا من جدها السبط، قد بانت مزاياها، تبحرت بعلوم الشرع وازدهرت. قد أمها العلماء طلبا لرياها، الشافعي زارها يرجو كرائمها، متبركا بنفيسة الأنوار وهداها. إذ كان يمرض يأتيها ببردته، تدعو له يشفى والسر نجواها. وحيث كانت وفاة الشافعي علمت من قبل موتته من علم مولاها، قالت لسائلها: ارجع فقد فاضت، وأحسن الله بالفردوس مثواها. صلت عليه وقالت في وضاءته: أحسنت يا شافعي وضوء النفس وهداها. جاءت إلى بلد الأحباب في شوق حيث الحسين، وقد فاضت شذاياها، وقد آثرت ربها بالحب واجتهدت، وأقبلت تتلو فرقان مولاها. قطعت لياليها بالذكر واجتهدت، صوم النهار ودمع العين كحلاها. صامت دواما عن الدنيا وزينتها، وعن زخارفها غضت لعيناها. أمر الطبيب بفطر عندما مرضت، قالت: طبيبي أذاق الروح رياها. واستغرقت تتلو الأنعام راجية دار السلام وتوحيدا لمولاها، وفاضت الروح في بشرى لسيدها، والفرع عاد لأصل نوره طه. أمر النبي مناما بعلها: دعها لأهل مصر لهم في حبها جاها. نفيسة العلم والأنوار مشهدها، بشرى لمن أمها يرجو بها الله. النون فيها نفيس النور يغمرها، والفاء فيض وفتح عند ذكراها، والياء والسين شارات لوصلتها، ياسين تبقى وفيض الهادي جداها، والهاء همتها في غوص ذاكرها، من أمها نال فضلا من عطاياها. أنعم ببنت محمد ذات التقى،
نفيسة العلم لا يخفى مزاياها. يا بنت طه لنا في حبكم أمل، نرجو الشفاعة يوم الحشر ولواها.